السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحة مزيان؟ البنات، اليوم بغيت نشارك معكم هاد نص طوق هذا اللي كنت شاركت معكم الطريقة ديال الخدمة ديالو، وبغيت نشارك معكم كيفاش غادي نزوقو. هانتوما البنات، انا هنا راه عندي السقلي مبرو. دابا غنبدا معكم الخدمة. بسم الله. انا خرجت الابره ديالي منا، غنحسب 3 ديال الغرز وغنخدم فيهم 1 2 3. هنا غنخدم غنرجع الغرزه اللي حداها. هانتوما كما كتلاحظوا معايا، راه حاولت نقرب لكم الكاميرا باش تبان لكم الخدمة. غنحسب نفس الشيء 3 د الغرز وغنخدم في الثالثة، هي 1 2 3، كنخرج منها الابره ديالي. بنفس الطريقة كنبقى غاده. هانتوما دابا كما قلت لكم بنفس الطريقة كنبقى غاده في الخدمة، كناخذ 3 د الغرز وكنخدم فيهم هكا كما كتلاحظوا معايا. هيا غنجي دابا، دائما كنجي العوينة حتى غرزه حتى غرزه كما كتلاحظوا معايا، وكنخرج الابره ديالي وهنا كنهبط بغرزه باش كتجي الخدمة ديالي زوينة. هانتوما كما كتلاحظوا معايا. كنبقى غاده حتى كنوصل لهاد القنت هذا، وغنرجع للجهة الاخرى. انا غنكمل معكم هاد الجهة هذه. هانتوما البنات، انا بقات لي غير هاد البلاصة هذه، ها هي. هانتوما انا غنبدل هاد السقلي هذا حيت ما بقاش خدام لي هاد الخيط، وغنخدم هاد الجهة هذه. غنرجع باش نكمل معكم الخدمة. هانتوما البنات، من بعد ما خدمت هاد الجهة هذه بنفس الطريقة اللي خدمت هاد الجهة، دابا كما كتلاحظوا معايا نقزت هاد الغرزه هذه. غنجي هنا وغنخدم ب3 ديال الغرز كما في الاول. هانتوما انا هنا راه خدمت هاد الجهة هذه بحال اختها، ونقزت غرزه هنا، جيت خدمت ب3 كما في الاول. راه كنت شاركت معكم هاد السواق هذا في واحد البياسه في الاول، حبيت نشاركو معكم على هاد الخدمة هذه باش تشوفوا كي كتجي. هانتوما كنبقى غاده بنفس الطريقة حتى كنسالي الكوزه ديالي كاملة كنعمرها. ها هي هنا دابا صافي ساليت هاد الجهة، غنمشي للجهة الاخرى بنفس الطريقة. هانتوما كما كتلاحظوا معايا كنبقى غاده بنفس الطريقة وبنفس العبار ديال عفوا الحساب ديال الغرز، ما كنقش منهم وما كنزيدش فيهم. هيا دابا حتى هاد الجهة ساليتها. دابا غنجي هنا للوسط وغنخدم هاد الغرزه هادي. كما كتلاحظوا معايا. غنجي هنا، غنجي لهاد الغرزه اللي حداها. هانتوما كما كتلاحظوا معايا. هانتوما دابا كما قلت لكم في الاول خدمت هاد الغرزه هادي. دابا غنجي لهنا لهاد الغرزه وغنجي للغرزه اللي حداها. هكا كنكون خديت جوج غراز في الوسط كنخدم فيهم. دابا غنزيد غرزه، هي غيكون عندي 3، هي 1 2 3. دابا غنرجع كنقص الغرز ديالي، غنخدم غير بجوج، من بعد من موراها وحده. هانتوما كما كتلاحظوا معايا. انا غنخدم هاد الكوزه هادي بنفس الطريقة اللي خدمت بها هاد الكوزه، وغنرجع باش نكمل معكم. كما البنات كما قلت لكم انا خدمت هاد الكوزه هادي بحال اختها، وخدمت هاد الجهة. دابا غنخدم معكم هاد الجهة هادي. غنحسب 3 د الغرز، 1 2 3. راه نفس الخدمة البنات، غير هنا عندي نص كوزه بحال خديت هذا وخدمت به هنا. ها هي كنبقى غادا بنفس الطريقة كما خدمت في الكوزه كنخدم به هنا. هي كنبقى كنعمر حتى كنسالي نص كوزه ديالي كما قلت لكم. ها هي هنا 1 2 3. بقاو لي جوج سطور البنات وغنسالي هاد الجهة وغندوز للجهة الاخرى. ها هي هنا هذا هو السطر الاخر. دابا غنجي كما قلت لكم بنفس الطريقة كما خدمت في الكوزه غنخدم هاد الجهة هادي. من الفوق كنبقى غادا بنفس السطر ومنا كنزيد غرزه كما كتلاحظوا معايا في الخدمة. انا غنكمل هاد الجهة هادي بنفس الطريقة وغنرجع باش نخدم معكم الكوزه ان شاء الله. هاد الكوزه هادي الصغيرة. هانتوما البنات من بعد ما ساليت هاد الكوزات هادو كما قلت لكم، دابا غنخدم معكم هاد الكوزه هادي الصغيرة. انا خرجت الابره ديالي، ها هي هنا عندي غير غرزه وحده غنخدم فيها. هانتوما دابا هنا عندي جوج غرز، هي وحده جوج غنخدم فيهم بجوج. كما خدمت هاد الكوزه هادي هنا الصغيرة غنخدمها هنا. دابا عندي 3، هما نحسبهم معاكم، 1 2 3 كنخدم فيها. دابا غنرجع كنقص كما وريت لكم في الاول، خدم بجوج غرز. دابا هنا وحده هي، بنفس الطريقة غنخدم هادو البنات وغنوريكم الشكل النهائي ديال الخدمة ديالي. انا غنحيد المرمى ديالي نوريكم الشكل النهائي ديال هادشي ديال هاد الخدمة هادي. صراحة خدمة زوينة وخفيفة في نفس الوقت. ها انتم كما كتشوفوا معايا. ها هي كتجي. دابا نخدمها ان شاء الله. بالنسبة لل col انا درت هنا ال col كما كتلاحظوا معايا. وزوقت الدورة ديال العنق بالطريقة اللي زوقت بها السطوق، غير هنا درت نص كوزة وصافي حيت عندي غير نص كوزة. هانتوما كتلاحظوا معايا البنات. كنشكركم كاملين على المتابعة ديالكم والدعم ديالكم ليا، كنشكركم. خليكم في امان الله وحفظه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.